يو. كل ما نبدا ال jeu نقولكم ركزوا لي على الموسيقى parce que vraiment DICE قاستها بقوة، قاستها بكل ما تحمله الكلمة وللجملة من معنى. ومرة أخرى DICE دير المفاجأة ودير القلاليل سمانتين capable يلعبوا ال jeu، كل اللي عنده version premium، bien sûr اللي ما عندوش ال jeu ما يعنيش هذا الأمر. سيب حبس حبس. Donc شنو نقول لك، DICE شغل اللي قاستها بقوة فيما يخص الغناء، l'histoire، ال graphisme، ال gameplay، les acteurs اللي جابتهم يتورنو، يديروا الاصوات العربية، التاريخ، التمسخير، كلش. انا حاسب باللي COD شغل راه صعيب عليها بزاف باش راح تلحق BF، malgré que bêta مازال ما خرجتش، وان شاء الله كي تخرج انا حنكون بالك من الاوائل اللي راح يتستوها لكم. ما يتبان من عنوانها واحد شوية مش حتلحق DICE، parce que DICE ماشي في هذو الصوالح ال gameplay وال graphisme، في الصوالح اللي دارتهم كيما البيطه. جماعة تخيلوا البيطه دارتها open beta، الشعب كاع يلعب وروح، راني تاكل على روحي. بنت لك كيما Activision دارت البيطه تاعها الاولى، صح هذه انا مازال ما فهمتهاش، فهموها لي بالك راني غلط. jeu FPS يندير exclu لصحاب ال console. انا تبان لي شغل ça se fait pas، شغل تاع normalement ديرها لصحاب ال PC، شايف souris clavier، تسمي خرج لك the best تاع ال game، وشغل اللي يخرجوا ال maximum تاعو شي ما دش الا اذا كانوا خايفين. المهم ماشي حنكريتيكي ديك العفسة، مانيش عارف اذا راني retard ولا لا. DICE قلت لكم دارت version premium من 19 ل 31، donc they shall not pass راني دايرة لكم من قبل. In the name of the TSR عفسه جديدة دارتها ولا تسار ولا تسارة ولا اللي جات. شندير لكم ابادة فريق ولا الاحتلال؟ دائما ندير لكم احتلال، روح ابادة فريق. mais امنية وحيده ان شاء الله تسمعني DICE، ان شاء الله ما تخرجش ال version اللي مورا بالك Battlefield 2 ولا اللي جات كيف يسموه، على الاقل كش عامين ولا ثلاثة، parce que هذا شغل اللي خدماتو c'est bon، شغل اللي تاع كفه ووفا كيما يقول لك. الموسيقى، موسيقى vraiment عفسه خشين. OK بدات ال partie. اصبر ناقصين joueurs؟ Non كاين 12 contre 12. الفرق روح نضم. اوه كاين معنا مرة، اصبر حجوزة ماشي مرة موح. روح direct. هذا شغل يقتلو نقتل يلحق ال 100 kill الاول والرابح. Team اصبر اصبر، اوه نسيت كلش، اصبر. 5%، 5 الدم. داويني جلالي جلالي. اوش رصاصك. اوه شكون اللي شاف رصاصك في الغات قدامي؟ الله اصبر نزيد luminosité، اصبر رامي حقر. والله ماشي excuse، دايما نقول لكم ماشي excuse. What راني تبادك كشكش. اوه راهم 10. ميك شايف كي تبدل les jeux بزاف تتلف لك. اصبر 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 اصبر. شكون هذا اللي طاق لكم؟ شكون هذاك؟ اوه حي خذ لك قري قري، سمعتي قري قري؟ شكون هذا اللي جا موراي؟ تربح. حي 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 واحد خلعتني يا خو. هاتشو شوية دم، هاتشو شوية. اوه دقيقة جماعة دقيقة، l'écran راه يطفالي. اصبر تبا. Okay. يا جدك يا جدك. Okay هذول map لعبت خطرة خطرة مانيش حافظهم. ما تبا ذا السلاح. اي وراني صبر وراني كيش دخله. اوه ديك الظلمة، ديك الظلمة. سما لما كاش قتلني هو كان قدروني من اللور، كان قدروني من اللور خير. وموك شايف حي وذني l'écouteur droite ماهيش تمشي. شكون اللي قريب جاب؟ ايوه. او غادر اللاعب الذي لديه. ماذا لديه؟ نعم فرقتنا جيدة جدا. شحال رانا؟ 10 contre 11 لاباس. ما يروح انا اللي يقتل 100 الاول بصحته. العفسة العيان اللي ما تعجبنيش الابادة انها الموت 100 بزاف. سماك شايف 100 ماهيش حاجة، سما قد ما تحلى تبرد. اوه هيا هاك هاك. اوه اوه خلاص لا احسد عليها والله. اوه حي حي حي. شابة شابة. ناحية ال casque اعطاني. تبا لي. اروح اروح والله ما حفظت من فا اسمه. شارجي شارجي. اروح هاو ينحرق. قتلوا الهيش. ها. جدك 3 contre 1. المهم كيما جات ال partie تجي ما نحاولش نفهم. بغات جات قرعة، بغات جات شابة. ماكش حاسبكم السبب بال map الجديد، ماكش حاسب السبب على قلت لهم. قلت لهم خلاص واش نقول. روح صاحبي روح، إذا غدروك راني مور. قل لك جانبنا في المقدمة. اروح اروح. صحابي راكم منا، فهمونا وراهم وراكم. جانبنا في المقدمة. اي اسكت اسكت على بالك. ابوك شعينات. شفتوا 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 كيف انباطح. شفت هو والله هو حطني الشيخ. هيا وين سباونيت؟ داكشي دي بلاصة مع الحافة تاع الجبل ديرك. العدو في المقدمة. اوه العدو في المقدمة. ونحن أين نحن؟ خلال بلاصة تاع sniper. في غرضك في غرضك. ايه رابل shotgun قول لي. تربح. شفتك شحال. What، جبت sniper، جيب. ما صرت نحط على بالك لا هذا ولا لا. او جابني قاعد فارم اصحابي. تربح. تربح. راك تذبح، اسكت. اسرعك صاحبي، اسرع. شيت اروح يني، اروح. ما رجع. شفتك شفتك والله، غير شفتك. او داير tir هذا بسلامته، او داير tir. خذ لك. نحن على وشك الانتصار. شدك بنت لي. بنت لي، بنت لي حيتحرك. تربح. حيح راحينا. عندك راح جاي عندك. شو هذا التمسخير؟ حييني حييني وبدا قتلو. حييني ياك راهم كوفري وعلاه. البس ديك التوني تاع العيا. تبا. اها بانت لي متحب. قلت c'est bon هشتو. على بدلتو لنا الموقع بقى. بلا فرقة.